وش جو وايد، ما اقدر اقول لك وش هو الحين. انا لا مع ولا ضد. هم للاسف فصلوا تفصيلات قد ما تكون يعني مناسبه يعني. والله هذا طال عمرك تسال اللجنه ما تسالني. ايش فيها؟ بينما بلوفرز كاسل ايضا بريك فيلد بقوه بشوط القوه شوط القوه وكاس اسيا ونيوزيلندا واستراليا بالاحمر بكل قوه. بريك فيلد الاسم الابرز يصل اولا. كسعوديين نتمنى باذن الله انه يسوي شيء باذن الله. وابتدت تشوفين كأنه ما في شيء، كأنه ما صار شيء، كأنه ما قلنا شيء، ما نقول شيء كأنه ابتدينا من جديد. والله انا اتوقع من متى؟ اتوقع يبي له يصير ولا ما يصير؟ ما يصير. الى متى؟ ما يصير طبعاً. كل شيء يبقى، كل قرار. يعني كان ذكي. ايه يعني برضه فيها ذكاء. كل تصرف، اقول لهم صراحه ظلمتونا. كل كلمة، لا تعليم. نو كومنت. نتأثر، خلونا لا ما خليك. نتعلم، يصير الحوس. نقوى، نكبر، بس كل شيء يبقى. الوضوح، عجزت تفهم طبعا. المصداقية، لا مو مداهمة والله. الصراحة والقوة في الوقت اللي نقاط الضعف فيه لازم ما توقفنا. ما في نقاط ضعف بس هجوميه زياده. يمكن بس حد اي انسان في وظيفته لازم يكون شديد، صح ولا لا؟ صح. انت اشد منا، انت الحين انت فريتينا اشد منا على هذه شغلتك، ما نقول شيء.
لازم تكونوا شديدين علشان ايش؟ الانسان يعرف. والمعرفة ترى هي بداية ونهاية كل شيء. يعني تميلون حق الرفض ولا الموافقة؟ عبارة يعني عبارة واضحة، ولكن هذا اللي خلى الموضوع يترفض. كأس آسيا الشوط الخامس مسافة 1400 متر، تتواجد هنا 13 رأسا تمثل 11 شعارا. قل لي عن تماري. تماري إن شاء الله تعملين فيها خير، الله يوفق. تماري ترشح؟ والله رشح تماري. تعرف ليش أحس لازم نركز على تماري اليوم؟ لأنه كان واضح من اللي شفناه منها في الطايف إنه يعني كان تحضير، صح؟ ان شاء الله انها زينه، فرص زينه على اخر مركز بالطايف جايه ثاني. نقول ان شاء الله، لكن الشوط هناك كان هانديكاب وهذا كاس، فرق كبير في نوعيه الخيل. ونقول ان شاء الله مع خيل حوالي 4 رؤوس 5 رؤوس قويات، نقول الله يوفق بس. بتستبعد كحوم اليوم ولا بتخليها؟ قحوم فرص زينه ما شاء الله، ما شاء الله يوفق الجميع ان شاء الله. قحوم ممكن نقول فرس زينة، بس عبد الله بالطايف أبداً ما رحمها. كل المسافات جرب وياها، كل الأشواط شارك فيها، فما أعرف إذا في بقى عندها شيء تعطيه حق الرياض ولا لا. لا هو يعرف لها، أنا أعرفها فرص زينة. الحين إن شاء الله تكسب الكاس بإذن الله. إن شاء الله. أنا أقول شوط السيارة تكسب وإن شاء الله الحين تكسب. تكسب الكاس مرة واحدة. شوط الافراس كاس قوي. صح، شوط احمر على طول، ما حتى ما قلت لك من ترشح، على طول قلت احمر. اي نعم، ليش لا؟ شوط افراس. اي اجي، بس يعني الخيل كسبانة على خيل احسن من هذه. زينين. كسبانة على خيل احسن من هذه. متعاطرة زينة، الفيصل خيرهم كلها ما شاء الله زينة. فيه فرس النفقاعي زينة، فيه 6 رؤوس يمكن او 5 رؤوس كلهم توب، فرسنا تجي عقب. صح، في هاي صح كلامك. دولما تعتقد ممكن تكون مفاجأة الشوط؟ ما هي مفاجأة الشوط. أنا عندي مشكلة مع دولما اليوم. مشكلتي معاها إن أنا ما شفتها في الطايف، وأحس إن أغلب الخيل مستعدة لأنها استعدت في الطايف، بس دولما ما أعرف شنو وضعها بالضبط. دولما ما تروح للطايف دائما، نخاف عليها تغيير الجو والارتفاع، نخليها دائما في الرياض. وفي البدايه ان شاء الله دائما كل موسم تبدا جيد، يعني يا تدخل ميزان يا تكسب. ان شاء الله اتوقع نفس الشيء السنه دي، جاهزه باذن الله. فاليوم عامل ايجابي بالنسبه لها ان هي صيفت في الرياض مو في الطايف، صح؟ ان شاء الله باذن الله، لان هذا عاده. عوايدها؟ فرس سبوق هي لعب، بس انها ما راحت للطايف، نقول كود ما يعني نقدر عليها. والله فرس سبوق، الله يوفقهم. كلهم مجتهدين، عسى الله يوفقهم، تعبانين، صوتهم رايح. انت صوتك رايح؟ والله عاد ناصر ما توقع بيروح صوتك اليوم، بس يلا نشوف شنو بتسوي تماري مع الأسماء ذي كلها. وخلونا من تماري شوي، ما أعرف حمزة سعد ليش واثق وايد في هالشوط. كسبانة على خيل أفضل من هذه، أفضل من مستواها. اليوم الضغط عليه كبير، يعني شفنا آخر مركز كانت عند عبد الله الفراج مكسب. اليوم بالملكية الجديدة، ملكية ناصر الدرع، وسمعت انك انت اللي شرت عليه بالفرس. نعم. الله يبيض وجه ابو تركي، ما يضغط، معطينا الراحه ويقول اول سبق وما عندك مشكله. بيض الله وجهه ما يقصر. بس داخليا ما في. الا اكيد في ضغط، بالذات ان بيض الله وجهه دعمنا بالخيل واشرنا على خيل وخذهن، يعني ما قصر. اكيد. اليوم خصوصا ان كانت اخر مركز كسبانه، المركز الاول عندك الملكيه الجديده، في شوي ضغوطات. والله شوف، من ناحيه الضغوطات في ضغوطات، لكن متفائلين.
1004 اليوم. متفائلين باذن الله، بيتها وشوط زين، كل اللي فيه زينات، لكن ان شاء الله انه هي من ابرزها. اي نعم. سلطانة الرياض جاي ثالث في السيارة، ورا قحوم ايفنت كسبانة كاس، فرص مشارات تكسب باذن الله. نقول ان شاء الله يا رب. بوابتي زينة وكل شيء زينة والله كذا. زين بقول لك عقب ما يخلص الشوط ما في الحين مشكلة ما إن شاء اقدر اقول لك شيء. قولي ان شاء الله ها ان شاء الله اقول أكيد مبروك. إن شاء الله. يعني ما ادري، انا هاي احساسي عن قحوم. حسيتي كذا نكسب. لا حسيتي بالسيارة كسبنا الحمد لله. حسي خلي يسعد الدعسة. خليني عليها وين الاحساس. اوكي. البوابات واندفعت مشاهدينا متابعينا الكرام الأفراس المتنافسة في الشوط الرئيس على كأس آسيا مسافة 1400 متر. اتوقع رتم الشوط اليوم عالي، شوط عالي. يكون من السترد. من السترت تقوم يعني من المتوقع تقوم دولمة، كتيبة دولمة بتقوم. اي دولمة وكتيبة الأحمر. تتوقع سلطان الرياض، العيون مرام، قحوم، دولمة هي اللي بتمشي قدام صراحة. أتوقع لحوم زينة صراحة، دخول ممتازة، يعني هذه بتدخل مع الاسطبل الأحمر. المركز الثاني محاولات من بسمة الجازي وكذلك دولما التي تأتي رابعا كذلك. الأحمر يخلونها، ما راح يخلونها. بتمشيها قدام؟ لا لا، نبي ننتظر ان شاء الله تجيها. ان شاء الله تجي، بنشوف خطة جديدة لها. اي باذن الله. يعني اليوم مركاض، اول مركاض عندكم تسوي لها خطة جديدة. اكيد، لان تغير كل شيء تغير. كل شيء تغير. اليوم نشوف شيء تغير. هل يتغير عن الانتصار الاخير ولا تغير تجي وراه ولا خامس ولا؟ باذن الله تغير عن الانتصار الاخير، تجي بافضل باذن الله. الله كريم، بنشوف اليوم اسماء قويه ممكن تنافسك. وحشة التي تبدأ أيضا من الخارج فيما صدارة هذا الشوط مشاهدينا متابعينا الكرام ليسمع في المرتبة الأولى، والصدارة لا زالت هنا. الدخول متعطرة من المسار الداخلي. قحوم أيضا في المرتبة الثالثة، محاولة سلطانة الرياض في المرتبة الرابعة، فيما صراع الأحمر يسمى متعطرة. قحوم والتنافس يشتد مشاهدينا الكرام. يسمى هل تواصل؟ يسمى لا زالت تواصل بطول وربع الطول. يسمى إذا لكاس آسيا، هنا آسيا مشاهدينا الكرام، هنا في المملكة العربية السعودية. صح اليوم يسمى ما خلت حق منافسينها مجال من البداية وهي متصدرة، ولا حتى كانت تحتاج أن الأحمر يدخل غيرها في الشوط. ترى فرصة تنتظر واضح يعني السباق ما يبغى له، والشاب عليه شمخرة مطاطرة قريب، ويسمى كانت قدام الحمد لله كملت، ما قصرت لا هي ولا اللي فوقها. والله متوقع من فرسي، لأن أنا كسبان عليها آخر موسم سباق الطائف، آخرتها أنا كسبان عليها الحمد لله. اليوم سويت عرض ما شاء الله تذكر أول مركاض بالرياض. وعلى طاري أول مركاض لسلطانة الرياض، غير أنها أول مرة مع البعيجان، هذه أول مرة مع عادل. سمو عذر يعني فرس بسم الله عليها يعني زينة ومبينة قبل. قام شوط شوي سريع، شوي 800 شوي طلع فيها تزاحم الخيل، ما قدرت امشي لي الممشى بالثمان كذا. بعد الثمان بشوي اي هديت لاني ما اقدر. جنبي متعطره يساري ويميني عدال راشد على فرس الامير، نزلت عليه شوي فهديت شوي. هذا اللي ممكن اخرني. بالزينه الثاني وهي كانت مرشحه ثانيه ابو اليوم والله على اسماء الشوط انا اقول مرشح اول، على ريت بالشوط. ترشيح مو بكل اساس، ولا نصل ننظر للترشيح. بس حمزة سعد اللي كان مرشح قحوم، ايش صار معاه؟ ها؟ ايش بتقول لي عن قحوم؟ ماني بدي قحوم، انا اقول ينضح بس بدأت تنضح. ليش دايم اسطبل معين هو اللي يلف وحده 2 3 5 10 توقف يوم خيال؟ انا اعطيه خيال 15 وحد اخذ الشوط، اخذ لي 150 حطه هنا. شنو صار ما شفت؟ شوف يعني هي طريقة الاسطبل الأحمر وحده دائما الطايف هم على برا، حصان على فرسه على الدرب زين، آخر شيء يطلع برا عنده يعني الشوط يعود نفسه. يعني ضايقت بس أخذت مني أطوال يعني. أخذت مني أطوال. أنت يعني لو كان أنت رجعت طلعت؟ لو كان هو في ماسك مساره اللي هو على الطرف زين ممكن أضربه فينش يعني. صدق؟ إيه؟ لأنه من راس الدغري يطلع على برا كم طول. هذا أسلوب
اسلوب. اللي قلت له كذا الاسطبل هذا دائما على برا على برا على برا، اذا جاك احد حاولك تضايقه ما يصير. الى متى؟ انت شفت، انت تكلمتي انت بنفسك في الطايف، صح ولا لا؟ صح ولا لا؟ ايه. لقينا شيء؟ لحد الان هم على نفس الدعسه. انا بس ابي احد منهم يجاوبني لانهم اصلا ولا حد منهم يكلمني. محاربيني. ليش؟ ليش؟ ما اعرف. كنا تحدثتهم انت ولا شيء بعد انتم الشباب؟ لحظة شوي، ترى ما كان في لجنة ولازم نشوف الكاميرا الفرونت اللي من قدام، لان حاليا اللي شفته انه ما كان في شيء ترى. والله هذه بعيد. ما عندي انا اتكلم كذا اصوليا، لكن الكاميرات الخاصه في اللجنه، هذه اللجنه هي اللي تقرر، انا ما قرر شيء. هو لف على طول؟ لا، من ال 300 وهو يطلع على شوي شوي، عشان كذا طلعني على برا. يعني كان ذكي. ما كان في حد. لا مره والله ما حديت. انا اشوف ان يعني ما فيها شيء يعني اللي واجب ما. ولا أنا الصراحة. كان في مساحة وكحوم عظيمة بس ما أتوقع كانت بتقدر على يسمع. وعاد الحين الأحمر في موقف لا يحسدون عليه، حتى لو ما في شيء الكل بيقول نفس الكلام في كل مرة وانتوا تعرفون ليش. شوط يمكن نقول ملامحها واضحة، بس في نفس الوقت يمكن لا. 6 أسماء ترى، بس وايد اللي بينقال. اليوم طيب بريفونتان وش اكثر منه خايف بالشوط؟ اكثر اسم خايف منه؟ والله شوف صراحه كل الخيل مشاركه خيل زينه. خيل زينه بس انها قليله. اتوقع سبق سهل يعني، بس الخيل لا تقول عليها يعني. ما تدري، يمكن يجي واحد ما هو مرشح يضرب، بس كورق يعني احصائيات ما في واحد احسن من خنباري اتوقع. شوي تاخر، جاء تاسع. المراكز اللي طافت اول ثاني. يمكن والله خنباري انا ارشحه، يعني هو الحصان ما دامك تمدح انت انا ارشحه، بس انا اقول لك خيلنا مو جاهزه، بس انا اقول لك ان شاء الله حصاني اليوم ان شاء الله باذن الله بالثلاثه. 3 الاوائل. اي باذن الله. يعني 6 رؤوس الشوط، نبيك تغلب 3 والثلاثه الباقيين نتعامل انت وياه. سريفتان؟ ايه. هو اللي بيفاجئ الاحمر؟ يمكن يقوم واس. والله انا اقول بريكفيلد هو خطير والله. بين بريكفيلد وبريفونتاين. ليش؟ الحصان هذا ماخذ له سبق تحضيري اللي هو بريفونتاين. سبق تحضيري من العام ما ركض حصان وجاي سابق، هو يحب المسافات البعيده هذه. وبريكفيلد اثبت حصان يعني بالشوط، هو اللي دايم يعني حتى بالاشواط القويه تلقاه قريب دايم. صح ان بريفونتان ما اخذ له سبق تحضيري، بس شنو صار معاه قبل؟ الرياض المفروض قبل الموسم يشتغل بشهرين 3 شهور، اول سبق جايك جاهز. تابع تويتر، انت جاي تسوي لي لقاء وتابع تويتر تكلموا العالم عن السيده مسكره وغيرها. القرار اللي صدر الاخير اللي هو صدد الغاء التثبيت وغيرها. احنا اكيد نطمح ان الجائزه اعلى وافضل. وبعد هذه قرار ما اعطينا راي ولا ما اعطينا راي. بس لحظه، انا اخترت اليوم الاسطبلات اللي يعني نفس المشكله اللي صارت في الطايف بخصوص تاجير الاسطبلات، الحين ردت صارت مشكله ثانيه هنا. تقصد 15 ريال، تقصد 15 ريال. قرار ظالم صراحه، قرار ظالم. هي صحيح شوف هي تلخبط حسابات، انا معك تلخبط حسابات انسان، بس ترى الخيل هي هوايه يعني، ما هي باساس في الحياه يعني، تقدر انك فهمت يعني، هي محطوطه زي هوايات الكوره. احنا عندنا ارض فاضيه العام الماضي خذوا عليها 96 تقريبا 5100 متر، هذه انا اتوقع يعني غلط كبير. لكن الامير بندر ان شاء الله يعني ما يمكن يرفض. يعني اذا في رجل اعمال بيدخل الخيل جديد او شيء بيشوف بياخذ 10,000 ولا 20,000 400,000 سنوي بيطلع من الخيل بينحاش. والله شوف الحقيقه يعني خلينا نكون واقعيين تماما، الخدمات اللي يقدمونها اليوم مستواها مستوى يرتقي تماما لكل طموح اي واحد بيدخل الخيل، والخيل اساس انك انت اليوم توصل ميدان هذا لابد ان يكون طموحك اكبر من انك تفكر باجار اسطبل ولا قيمه سايس ولا قيمه حصان. عرفت الفكره؟ الصناعه تساعدني، انت تساعدني في الصناعه، ما تحط عليه 15 ريال 400,000 500,000. اي رجل اعمال ناجح وتاجر بينحاش. اكذب عليك اذا اقول ما اننا متاثرين وفي وقت سيء صراحه جت، عارف الظروف الاقتصاديه والماليه هذه اكيد تاثر علينا، بس احنا مجبر نخاك لا بطل يعني، فهمت علي؟ ولكن على اساس اني انا اعيد حساباتي، عد تهيئتي في الاسطبل من جديد على اني اغطي، عرفت علي كيف؟ يعني ابيع 3 4 روس 5 روس. يا سلام عليك زي كذا يعني، احاول اعالجها يمين يسار. انا اعتقد يتراجعون لانه هذا عقد
في شروط. مو قروا العقد قبل لا يطلعون هاي القرار؟ اجتهاد خاطئ اللي هو كان رئيس التنفيذي السابق، ولكن القرار من الرئيس التنفيذي السابق. اعتقادي انه بس انه بوقت رئيس التنفيذي الجديد. نعم تعرف هو مميزة الفروسية الحين صار في شيء اسمه سياسة نمشي عليها، ما في اجتهادات شخصية. صح. عرفت؟ فلا بد نحترم هذا الشيء. بس اللي انا عرفته انه اذا ما تم تسديد المبلغ خلال 12 يوم بيقولون لكم مع السلامة. صح؟ نعم وسددنا. نعم. ادبيا اكثر من كذا صراحه، قبل بسنه انا الحين لو تستاجر مني تبلغني ب3 شهور 4 شهور اخلي المكان ولا اطلع، بس 12 يوم هذا العرف المتعارف عليه، عاد ترى شغلتنا عقار. شغلتنا هم يلعبون ملعبنا. لا يا اخي 12 يوم ردينا، اذا ما رديت بالايجاب احنا ردينا بالايجاب موجب موجب العقد اللي بيننا وبينكم. احنا نجاوبكم موجب العقد اللي بيننا وبين النادي يعني. الامير فيصل يضطر يدفع 600-700 الف ريال سنه. هذا غلط كبير يعني، وين ايش بيدخل جواز؟ الدفع غصب ما في دفعنا صراحه غصب، ولا ودنا والله انه ببلاش صراحه. الارض لا هي لي ولا هي ملكي ولا تخصني، وانا اللي ببنيها وانا اللي بدفع فيها الدرهم، يعني هي اقل شيء بتكلف الارض على السور اللي حاطينه، السور الحلب 600 الف ريال 5000 متر، غير معقول. كثيره بس للمستقبل. هو حق علينا ندعم هالرياضه، وان عديناها احنا كاسطبلنا، احنا ندعم الرياضه، احنا كنا ندعم الميادين. اسطبل فيحان منديل، اسطبل طارق عنايه، اسطبلات الملاك اللي هناك، يعني صعب، انا اشوفه جدا صعب. احنا نقول على عقد، احنا بنينا على عقد، والعقد سنه المتعاقدين، بنينا شروط محدده، ومن ضمنها انه ما دامك في هالهوايه هوايه الخيل ما حد يطلعك من محلك اللي انت بنيته للخيل، فقط للخيل، الخيل السباق فقط. ومذكور فقره 7 انه بعد 15 سنه ما شاء الله عليك حاططها يكون من 2.5 ريال 3 ريال فقط. كيف تطلع؟ لو ترتفع لو ريالين معقوله، ريال 15 ريال هذا صعب. بس مروان يعني الحين بيتراجع عن هاي القرار اللي خذه؟ كاملين فيها الخير مروان، يعني هو كل الامان اللي طلب من مروان يقرا العقد زين ويطبق شروط. اي بس هو اوريدي قراه. مروان موجود؟ طبي ايه. ما تلاقيت مع مروان للحين، يعني ننتظر ونشوف ايش بيصير. نرجع حق الأحمر الحين. الأحمر ما مركز على خنباري. والله ما اتوقع انه هذا مش يمكن ما يخدموا الشوط، قل الشوط ما يخدموا. تعرف حسان دخول واغلب خلال الدخول عنده مشاركة برا في سباق البحرين الدولي. هلا بس انا اقول بس ريته 97، لازم انه يكسب اليوم عشان يرتفع الريت ويدخل. انا معك، بس انا اقول لك يمكن ما يخدموا الشوط، قل الشوط ما يخدم. بس لازم يكسب اليوم. احنا كسعوديين نقول لازم يكسب اليوم. الله يوفقهم ان شاء الله باذن الله. عشان مشاركته خارجية بس. ان شاء الله يوفقهم. اتمنى يفوز خنباري حق نشوفه عندنا في البحرين. والصراحة من شفت إيدي كاسترو على بريك فيلد وبعد الأسبوع الماضي عبد الله كان مستخدم مع البرقع، اليوم لا. خلاص ما عليه برقع معناته ما راح يقوم. لحظات قليلة فتحت البوابات اندفاع جياد وفراس الأربع سنوات فأكثر بمختلف درجاتها متنافسة. بريك فيلد عرفنا ما راح يقوم قدام، لكن شوفوا بس من اللي انطلق. في المركز الأول الآن يتقدم الرقم 6 فيما من المسار الداخلي بلوبيرت كاسل. بمنا على قد جهوزه، بعدين الضغط الحين تسمع تتكلم عن الخيال يقول لا تمشي قدام، لا تمشي قدام، هذا حصل لو تمشي قدام بينزل، ما هو فت. بس عن دخول بريفنتاين. اي بس الشوط اليوم خفيف، ممكن يتصدر عادي يمشي. يمكن يصير الشوط بطيء، وقال الخيال ممكن اذا صار بطيء يمشي، قلت لا. لانه الحصان ما هو جاهز للممشى قدام. يعني دايم حتى الآدم له وقته. يعني ما يصير من اول حدث ثاني حدث تمشي قدام. الخيل ما هي جاهزه. يعني مشعل قال كلام وعبد الله شفناه انطلق قدام. بنشوف عقب الشوط شنو صار، وهل يقدر يواصل مع خنباري وبريك فيلد وهو مو بجاهز؟ طيب ليش انا اقول لك بالثلاثه ان شاء الله اليوم؟ يعني انا ودي اقول لك انه اليوم ينافس، بس نقول يعني اطلب المستطاع لكي تطاع. اكيد. إيه؟ اليوم مستطاعك يعني من الثلاثه الاوائل. إيه؟ من الثلاثه الاوائل. شوف يعني لو نستعرض الشوط، إيه؟ عندك بريك فيلد زين
كويس راكض بالطايف، الاسبوع اللي راح مثلك راكض 2004 صح. يمكن اخذ منه صح. جاء ثالث الاسبوع اللي طاف بس بعيد. بس انا اقول الاسطبل الاحمر اسطبل مخضرم. اخنباري. اي مرشحين اخنباري. اخنباري. اي بريكفيلد راح يمشي قدام. الحصان اللي فيه ممكن يعني بهالشوط مفاجاه اللي هو حصان اول مشاركه اللي هو كولكشن. كولكشن حصان جديد. التيم القادم جديدا كونكليوجن في المركز الثالث في منافسة قوية. من شهر 3 مو مسابق. لأن كان في دبي أنا خيلي ما وديتها الطائف، أنا عندي حتى خيل عربية ما وديتها في الطائف وشغلناها هنا يعني. لهالسبب هذا إن شاء الله يعني نعد الركضات هذه يعني جزء من التجهيز للسباقات الجاية. المفروض ما نحط عيننا على كونكلوجن اليوم من الآخر. والله مع الخيل تعرفين يعني أحيانا الواحد يحط عين على شيء ويطلع ما يعني التوقعات. تمارين هي المؤشر. لا awesome good awesome اوكي we'll watch and see. اوكي يتجه للمسار الداخلي يتقدم للمركز الاول، هو ايضا بلو بيرد كاسل في المركز الثاني من المسار الخارجي مع هذا الحضور من بريكفيلد. ايضا كتيبه الاحمر قادمه. هني خلوا كل شيء شفتوه وسمعتوه. أبيكم تركزون معاي في الشوط وتشوفون شنو بيسوي بريكفيلد مع إيدي كاسترو. من المسار الخارجي وأيضا بريفونتاين يتقدم في هذه الأثناء، يندفع بريكفيلد يندفع بالشعار الأحمر للمركز الثالث، بينما بلوبيرز كاسل. إذا بريكفيلد بقوة بشوط القوة، شوط القوة وكأس آسيا ونيوزيلندا واستراليا بالأحمر بكل قوة. بريكفيلد الاسم الأبرز يصل أولا إلى خط النهاية ما شاء الله تبارك. صدق اللي قدمه بريكفيلد مع ايدي ابدا مو بشوي. شفتوا شلون من ال800 وهو يطلبه؟ I think a little short last week and I not ride it. So you give me chance today. I ride it many times. I win too. I think that's only person win too. So he gave me chance back and thank God I win it today. اوكي بس شنو اللي صار مع بريفونتان؟ والاهم ليش قام قدام؟ فحصان ما ينتظر يمشي قدام. اليوم عبد الله شاف الشوط بطيء يقول قام معي شاد ويقول مشيته وتصدرت وخليته. شفت الشوط بطيء. طبعا مثل خيال مثل عبد الله يعني هو يعلمنا ما احنا نعلمه. هذا الرجال مخضرم وراكب بالسيده يمكن سنين. ليش توقعت بريكفيلد انه بيقوم اليوم؟ لان الاحمر مدخلين راسين، فقلت اكيد ان بريكفيلد ما راح يعني يدخلون 2 شانس، وكنا متوقعين ان فيلد يقوم له خنباري. اي خنباري هو اللي يجي. انا ممكن ما اتوقع اليوم. ليش؟ شالوا البرقع. كنت اتوقع انه بيجي دخول. You think it was a wrong decision last week when they used the blinker with him, right? Depend, you know, every race different. He want to go the lead, that's happen. He want to go on the front, so he want to make it speed. That's happen. So he take it off and more relaxed today. But now we should know 2 things about Breakfield. He shouldn't wear a blinker and he shouldn't go in front. Am I right? Yeah. يعني ابو فيصل كان مع حقه من اختار ايدي كاسترو. هو احسن واحد يصير الركض واحسن واحد يسوي مع نتائج. لكن في المسافة هذه والشوط هذا حصان هذا أشوفه مرشح أول. بريكفيلد. وهذا الخطورة من بريفونتاين. شوط قوي وريتات عاليه يعني من 90 ل 105. محسوم صعب. واعتقد انه هذا شيء مناسب جدا ومفيد لنا احنا خاصه كمدربين وملاك عشان برضو تعرف انت وين مكانك. خصوصا في اشواط العربيات هالموسم بس بيكون كل شيء واضح، وهالشوط مهم عشان تعرف وش تقدر تضيف وش تقدر تزين وتعرف الخيل اللي معك وش. جنرال وحليم بين الاثنين بس ما في ثالث لهم. ما اعتقد. ولا نعتقد، خصوصا إذا كانت المستويات ثابتة. أول مرة يدعس. أول مرة يدعس أبي وجنرال راكض العام 3 وأول ثاني ومنها كؤوس كبيرة. صحيح. بس جنرال تتفوق على حليم انها راكضه في المضمار ذا. صحيح. جنرال لا والله ما اعتقد انه محصول، لانه في عندك ايهم عذبه
ما تقدر تخفيها. هي معذبة بآخر 50 متر ما شاء الله عليه انقضاض عنيف جدا، يعني خاصة لو صار الشوط سريع هو اللي بيكون خطير. طبعا التوقعات دائما والأمنيات يعني يصير شيء يخالف التوقعات والأمنيات، فحنا نتمنى نكسب وكل الملاك الثانيين. لو صار الشوط سريع، لو صار بطيء، إذا جنرالة شمر وحليم الحالم أبطال، صدقوني لو من ما بيأثر عليهم في السباق. فتحت البوابات على بركة الله اندفاعه للخيل العربية الأصيلة في شوط تحدي نادي سباقات الخيل للخيل العربية التي تصنيفها من 90. سيناريو الشوط وش بيكون؟ والله ما أتوقع يجي سريع، أتوقع يجي بطيء شوي. بيكون بطيء لمصلحة من؟ خلونا نأخر جواب هالسؤال شوي. من أربي هوت دايت للمركز الأول. بما أن أنتم ترفضون تماماً فكرة أن الشوط لازم يكون محسوم بين جنرالة وحليم، خلونا نحاول نشوف شهانة الدهم. مو عشان شيء، بس في خيل من هالأسامي ذي ضاربتها شهانة، والآن عندها ما شاء الله فرق يمكن 9 كيلو عن حليم وعن جنرالة وعن جنوبي بعد، لأنه ترك 53 ونص وهم كلهم 62 تقريبا. 9 كيلو تفرق الصراحة. حليم الحالم يبدأ التقدم الآن. لبالكم في شوط 2000، بس إذا في واحد منهم الصج بنقدر نقول عنه بطل، ما بيهم لا 9 ولا 10 ولا 20. إن شاء الله شهانة بتقدم، لكن عاد أول ثاني عاشر معها هذا كله بيد الله. لكن إذا قلنا حتى الوزن ما بيساعدها والشوط بطيء مثل ما شفنا، على الأقل حليم يحب الشوط يكون بطيء. إيه بطيء ويمشي قريب ويمشي من بدري بعد، فبيتعبهم. ترى تشوفوا للحين ما نقدر نحكم. ممكن يدخل معه. لا جنوبي مسافة. طيب والله أنا ما أدري الجنوبي يدعس بعيد ولا ما تابع. أتوقع يدعس 2000. ما أدري كم مسافات اللي يكسب فيها. كسب الأسبوع اللي طاف. 1004. 1004 الأسبوع اللي طاف. إيه. يوم 2000. زينك علمتني ما كنت أدري. زينك علمتني ما كنت أدري. إيه أشوى إنك دريت. يسوي شيء على 2000. بقول لكم عبد العزيز بعدين ايش فيه، بس الحين 400 متر الأخيرة. جنرالة شمر تظهر تبحث عن الانتصار. جلامير يتقدم، ابن عامر يتقدم بكل قوة. جنرالة شمر تبحث عن أيضا طريق، وكذلك الجنوب الخالدية من المسار الخارجي هو أيضا أسد الخالدية الثاني. فيما جلامير، هل يواصل جلامير في هذه الأمسية في تحدي نادي سباقات الخيل العربية؟ هنا جلامير ويتقدم بكل قوة من المسار الداخلي. هل يحافظ بالفعل على خط النهاية بشعار رائد بن خلف العلي. تبغون نفكر شوي ولا نرجع نشوف ولا نقول؟ ما لها إلا نايف، ها؟ ما لها إلا نايف. الخير اليوم لا، لأن صراحة مفاجأة. لا تقول مو بمفاجأة. ومو بأي مفاجأة. ليش ما انتصر من قبل؟ السؤال هذا اعتبره محرج شوي، لكن ما عليه. انت سالتني سؤال صريح بجاوب جواب صريح. الحصان جاء من قطر وكان في كركبه، ممكن كان يركض عكس بقطر، وجاء عندنا ما دخل بالفورمه. 2 سنين عندنا بالسعوديه ما سوى شيء. انتقل ملكيتنا في موسم الطايف، ارتاح الحصان. اول مركاض للحصان عندي المركاض هذا، وجاء اول من فضل الله عز وجل مع خيل قويه جايه من فرنسا كسبانه. المنطق يقول انه ما تفوز على جنرالة شمر، المنطق يقول انه ما تفوز على حليم حالم، صح؟ صحيح، كلها خيل ابطال، بس رتم الشوط جاء بطيء، ما استفادوا اللي وراي وقدروا يمشون الممشى الزين، يعني خلاص دام رتم الشوط لطيف ترى تبركز حصانك زين. حليم الحالم كان ممكن نعذره، بس بمجرد ان جلامير اللي فاز لا ما يبركض. حصان عندي يمكن اول سبق له عقب الطايف يجي ان شاء الله، يجي هو طالع متاخر، طبعا اخر راس من الاسترد، فنشوف ان شاء الله وش موضوع، ان شاء الله انه يجي. الشوط مهم وكنا نبغى نحدد فيه مستويات، بس اذا ابرزهم هذه اللي صار معاه. لا مو بالابرز، هو من الخيل المرشح فعلا،
شنو بالابرز؟ يعني فيها اللي جت فرس رابع شمر هي الاعلى ريت. جنرالة على الأقل مكانها منطقي شوي. وان شاء الله زي ما قلت لك يعني ان شاء الله حتشوف خيلنا في السباقات الجايه، وحتشوف انه ان شاء الله انه يعني حنكون في الاماكن الصح يعني باذن الله ان شاء الله. اليوم مكانك يعني صح ثالث رابع يعني الحمد لله يعني ما شوف كجنرال اكيد ما نرضى لها غير الاول. ما قلت لك يعني الجنرالة يعني لازم تقوم بشيء، اي حصان يبغى يكسب لازم يقوم، لا لازم يقوم يعني لازم يقوم بشيء بعمل على اساس يحقق. الجنرالة ما قامت بالعمل لانه زي ما قلت لك ما شاركت في سباقات، يعني ما انحكت مزبوط. فما لا احنا منزعجين من اللي صار، ولا حنا انه نقول لك الان هي كذا، بس السباق الجاي تشوفها ان شاء الله بشكل افضل، والسباق اللي بعده تكون جنرالة في مكانها الطبيعي اللي هو يعني اللي تستحقه. يعني اللي قدمته اليوم ما بيخلينا نخالف خلف الراي، خصوصا ان ترى اللي صار مع جلامير مو بس قوة حصان. نايف اللي قال لي، ما قلت النايف، نايف اللي جاني قال اوكي ابو مشاري اليوم يكسب، لانه هم قولبن عليه الاسبوع الماضي. نقدر نقول اخذناه بالخبره. لما يكون في الشوط هالابطال تحتاج ذكاء خارق عشان يصير اللي تشوفه. طلبوني من ال 600 قبل ال 600 متر الاخيره لين وصلوني اخر 50 وقفهم، صار حصاني تو بعز نشاطه يعني باقي فيه. فالحمد لله نقدر نقول اخذناه بالخبره هالمره. واذا تبون نتكلم عن الخبره فجنوبي الخالديه اللي ما عنده خبره في ال2000 شوفوا ايش سوى. هو ايضا اسد الخالديه الثاني فيما جلامير، هل يواصل جلامير؟ في اليوم الثاني على ظروف حصاني فانا سعيد جدا، وكان على وجه المكسب، والحصان اللي كسب بطل وادى مستوى، خصوصا انه توه راكض قبل اسبوع. بعد فوزه شوي يعني كان مضغوط الفوز الماضي، واكله كان قال، ما اتوقع يسوي شيء في الشوط. ليش شاركت به طيب؟ ما اخفيك انا عندي الفورمه لازم نجيبها بفورمه، عرفت؟ يعني اصلا بعض الاحيان اشارك بس ما جات الفورمه اليوم. اشارك وافوز، واصلا مو بطموحي افوز، طموحي اني افوز بذا الحصان، فهمت؟ هذا ادخل شيء اقوى، بس السباق اليوم عندي يهمني الحاجه ثانيه، اعرف مستوى، اعرف خيال عليه زي كذا يعني. عرفنا موضوع السباق، لكن بنعرف موضوع استئناف اللازكس صار عليه. هذا ما تحدث فيه زافر الخالديه اللي شفناه في الطايف لازكس وطبق عليه النظام واستأنف ومنتظرين الإجابة من اللجنة الفنية. عرفتوا الحين ليش عبد العزيز اليوم ما له مزاج؟ حدودكم انكم ما لكم الا اللي يظهر لكم، اما الباطن هذا شيء ما هو لكم، لا لكم لا انتم ولا البشر، هذا اللي ربنا عليه الدين الحنيف، وايضا سياسه الدوله ماشيه على هذا الامر، دام الشخص ما ظهر لكم الامر اللي هو مخفي فلذلك لا تبحث. والنعم بالله وبالدين، بس ما اعرف شنو علاقه سياسه الدوله وفي شنو تجاوزنا حدودنا، في حين ان تجاوز الحد الحقيقي هو انك تتجاوز. في اعلان رسمي من الميدان او النادي انه الليزكس ممنوع منعا باتا. بس مو فقط استئناف عبد العزيز اللي موجود حاليا عند اللجنه الفنيه. حمد الرشيد بالضبط، المدرب حمد مع نبيل الخالديه، مع نبيل الخالديه ماده ايجابيه. ليزكس الموضوع الان منظور عند اللجنه الفنيه. لا معلقه ما يصير. طلعت النتيجه من المختبر انه معطينا ما صحيح، معلقه القضيه. شلون حمد؟ معلقه لسه معلقه القضيه، ولا تساليني فيه لين تنتهي من القضيه. عجزت افهم. عجزت تفهم. لا الحين لان فيه انا الراجل زي ما تقولين استأنف، وبالتالي اجراءاته ينظر فيها من قبل اللجنه الفنيه. اللجنه الفنيه ترى وتراجع القرار وتراجع المعطيات وتراجع المجريات اللي حصلت، وبالتالي يا تؤيد القرار يا تنقض القرار. هم يترجمونها غلط، تتضح بعدين، تتضح الرؤيه ليش بعدين، وفيها خطابات مختبرات والدنيا. فهاي انا اخذها منك ان هي من المختبر 100% الماده موجوده. الكورس اقدر اوريك اياها، خليه يشرحوا. تدخلين على النادي تشوفين النتيجه النهائيه. الى الان نبيل الخالديه الثالث. لا هو اصلا كان رايح سباقه تحضيري كم قبل اسبوعين، فيعني متى اعطيت في هاي الاسبوعين؟
طيب طلع التحليل التحضيري سليم 100%. ايه بالضبط، ما كان في شيء. كلام اللجنه يقولون انك معطي اللازكس قبل 24 ساعه. 24 ساعه تضر الحصان بدل ما تفيده، يعني تنهك الحصان كطبيا بس كطبيا. فاحنا منتظرين الان رد اللجنه الفنيه، ايش تقول على الموضوع هذا؟ احنا بس نفحص التقرير اللي جاي من المختبر. اوكي. ونشوف هل هو كلام المحتج صحيح او مو صحيح. كلامه يعني يستحق اننا تنظرون فيه او لا؟ احنا بننظر فيه، ما في كلام يعني ما دام انه قدم لازم ننظر فيه ولازم نرد عليه، لكن وش النتيجه اللي تطلع هذه هي اللي فيما بعد. شنو كان مكتوب في تقرير المختبر؟ وعلى شنو كانوا مستندين عشان يطالبون بالاستئناف؟ نقتل عليهم ليش ما رديتوا على المختبر؟ ليش ما جبتوا تاكيد من المختبر؟ هذا اللي جانا ما في حاجه، هذا يقول لك هنا الماده هذه فيها بوزيتيف اللي هو هذا موجود. كلير؟ عيال شلون يقولون اذا هم ما عندهم تاكيد من المختبر؟ ما فهمت. هذا اللي خلى الموضوع يرتفع. ما اعتقد والله ما تعطيني نتيجه نهائيه، هذه نتيجه نهائيه انها ايجابيه، عندك ماده ايجابيه. ما اعتقد في ولا تقرير يعني في ولا نتيجه تحليل تعطيك انه يمكن ايه يمكن لا، صح؟ ما اعتقد. ما برويكم. شنو يراويني حمد؟ ما برويكم سر. شفتي؟ هذه النقطه واحده، هذه النقطه الثانيه، هذه النقطه الثالثه. الحقيقه انا ما عندي تفصيل على اعتراض، يعني ما نقول شيء. بالنسبه لنا ما في شك، لكن احنا نزولا عند رغبه المستأنف او المحتج. الان موضوع ان شاء الله عندنا رئاسه نادي البروسيه ان شاء الله. عباره شو اسمه القرائي، شو اسمه المختبر، عباره واضحه، لكن احيانا تفسير المختبر او الخوض في تفاصيل العينه، يعني دائما التفاصيل يعني تخرب مجمل القرار احيانا او التقرير اللي طالع. لا المفروض ما يستدعوني نهائيا لين يصير 100%. فهمت الكلمتين ذي؟ خلاص. لا احنا متاكدين ولا استدعينا الا بعد ما رجعنا ملفه ورجعنا المعطيات اللي عندنا وقررنا تطبيق النظام عليه. قلت لك رايي الشخصي انه اللي طالع في تقرير المختبر هو انا اثق فيه يعني خلاص، لكنه هم للاسف فصلوا تفصيلات قد ما تكون يعني مناسبه، يعني ما او بالاحرى ما يعني ما لها داعي التفصيلات هذه، فسببت يعني ربكه شوي لنفس التقرير. ما في استئناف، ما استأنفنا لا ما استأنفنا. احتجاج بس ما يضر خلاص. احتجاج. لازم نرجع للمختبر، واذا ما وغير المختبر اللجنه الاستشاريه او اعلى من المختبر عشان تحدد هل الكلام هذا صحيح. قول يا حمد ينتظر رد الاحتجاج وبس. قريت التقريرين، تقرير المختبر وطلب الاستئناف، وما بقول لكم الحين تفاصيلهم ولا رايي في كل اللي صار لين ما نسمع القرار وأرجع أسمع من باقي الأطراف. حزتها بس بنعرف نجادل على حق مو على تكهنات، والمهم أنه أنت أكيد ما أعطيت حمد صح؟ والله انهيري راح، انهيري سوى، انهيري ما ادري شنو، انهيري. ها؟ انهيري موجود. موجود عاد وين موجود؟ كأنه ما في شيء، كأنه ما صار شيء، كأنه ما قلنا شيء. اللي هالحين ما وضحت لهم. قلت لكم من البداية ما يصير. بس لما يتكرر مرة ومرتين وثلاث أكيد بس طبعا بياخذ موقف. لا شوف. أشوف كل شيء. هذه كلمة خليها مني علشان تعرفين وش تقولين وش صدقين. أصدق كل شيء بس أحياناً صعب علي أصدق انهيري، وايد صعب. أنا كذا. مو منطقي. مو
دايما نكون ملزمين أن نبرر أفعالنا أو تصرفاتنا أو حتى قراراتنا، بس دايما ملزمين أن ما نستغفل بعض في كلامنا. نعم بدقائق فيها عدة اسطبلات. في النهاية كل شيء يعدي ويمر، بس الكلمة اللي إحنا مسؤولين عنها تبقى. في النهايات ليست إلا بدايات، ولكل سباق بداية أخرى عند أهل الخير.